مرحبا بكم في فيديو جديد. اول مرة نبدا فيديو من هذا ال plan هذا اللي كنبين وجهي. نتمنى تكونوا دوزتوا سيمانه زوينة وتكونوا عجبكم الفيديوهات اللي دازوا. هذه فرصة اللي مازال ما تفرج ديك الفيديوهات رجع تفرج ديك الفيديوهات. اليوم جيتكم في فيديو جديد. كنت باغي نمشي، ماشي كنت باغي نمشي، انا دابا غادي لل barrage ديال الواد المالح. Google Maps درت لها ما تدخلنيش من l'autoroute وما دوزنيش من ال péage، دوزتني من ال péage، ولكن كانت شي 5 دراهم ماشي مشكل. انا دابا في الخرجه ديال الهراويين. شنقول لكم، دزت دابا من واحد الضباب ما كنتش كنريكوردي، جلست حتى للطريق وريكوردي، ما ندير ال record من حدا الدار. الجو ما باليش الصراحة زوين ديال الغابة. المهم ما قلت لكمش، اليوم كنت باغي نمشي للغابه ندوز نهار الغابة، هاز معايا cartable ديال فيه اللعيبة ديالك وشوايه ديالي دايرة هنايا، ما لقيتش كيفاش نهزها، مازال ما عنديش top case واللعيبات انا حاطاها هنايا. ديروا لي واحد like، abonner، commentaire زوين ولا خايب باش نطلعوا من ال qualité ديال ال contenu. نتلاقاو الدراري. بقات ليا واحد ربع ساعة بحال هكاك، غادي بشوية عليا راه quatrième السين وغادي ما غاديش مزروب باش نوصل دغيا. من غير l'autoroute الصراحة كنت داير فيها mode sport باش نمشي دغيا دغيا حتى هنا. احترمنا قانون السير ديالنا 120، اصلا 120 في mode sport مزيان باش ما تعيش حتى الماكينة، تبقى تلعب بين 115 120. المهم الدراري اللي كيسولوا على ال TVS في الطريق الصراحة زوين ومريح. عاد شريت له هاد اللعيبة هادي من تيمو ولا تيمو، المهم عرفتوها. شريت هاد اللعيبة هادي ديال la selle، زعما صراحة ولا مريح. Vitesse بالنسبة لل mode urbain عنده 115 كيمشي بها، فوق من 115 بحال كيبدا، ماشي بحالها كيبدا يديراطي. وبالنسبة لل mode sport كاين داك الساعة غير محدود. راه كاين واحد الدري البارح تشوف ال groupe ديال TVS ديال الدراري اللي عندهم وصل به 140، كاين واحد الدري اخر وصل به 156. انا صراحة حدي 130، ما كاين لاش نبقى غادي، انا ما غاديش مزروب. في l'autoroute كتلعب بين 115 120، شي مرات 125 127، المهم كتبقى تلعب في هذا ال range هذا. اما لو بقيتي عاصر عليه راه غادي يزيد بك اكثر. انا ما المهم راكم تما. بالنسبة لي انا موطوري غيعطيني 115 120 حتى 125 شي مرات ومرتاح، احسن لي ما نبقى معصور وغادي كنتسابق وهذا. حنا دخلنا دابا من هذا ال barrage اللي هذا الكري بار، لا شنو سميت هذا، حنا دخلنا من داك سميتو داك اللي كيدير الحاجز. تلاقيت مع واحد الدري سيم NHT يلتقط بعض الصور التذكارية للمنطقة. هذا هو ال barrage، الصراحة ليس كسقف تطلعاتي وكما مازال ما وصلت لحداه. المهم شنو كنتخيل، نلقى شي بلاصة اللي غنجلس فيها، نلقى شجيرات اللي يديروا لي ضليل ونجلس قريب شوية للماء، شوية شوية شوية، مش خصني شي حاجة من الماء نمشي نجيب الماء نسقي. هذا هو ال barrage ديال واد المالح، صراحة كبير. كان او ما كناش كاينين الطوموبيلات لتحت، علاش كان خاصني نشري شي افريكا توين كاين مع الاسف. المناظر الخلابه، ممنوع السباحة في الصيف. عاود معايا، ممنوع السباحة والصيد. هيك واحد الفلوكه كيضربوا بها هما لداخل، دوره لداخل. سان بارك مراكو. علاش انا داير deuxième؟ عاد استوعبت. تن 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 تن. دابا انا باغي نمشي لديك البلاصة اللي بانت لي فيها الشجيرات وكذا. wow جبل توبقال. اوب تن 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 تن. كيفاش كيديروا يمشيو الناس تما؟ قطعت فيديو بالغلط. يلا اختي TVS ما تحشميناش في الطريقة هادي، عندك شي واحد ليبيا ولا شي لعيبة بحال هكا تضحكي فيه بنادم. دابا اصلا الطريق دابا انا اللي غادي منها ما فهمتش علاش انا غادي من هنا، راه تابع Google Maps. ما عارفش اصلا علاش غادي لهنا، شنو باغي ندير من هنا، شنو باغي نبتكر. المهم ما عرفتش باغي نبتكر. السلام عليكم. اوبا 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 اوبا، الطرقه الملاحة جمع. تن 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 تن. دابا بغيت شي ضليله بحال هادي. كاين دابا اللي جاي لهنا ما جايبش معايا الكفتة، نسيت الكفتة خوتي، نسيت الكفتة. جاي باغي نجيب الكفتة، جايب شوية، جايب العطريه، نسيت الكفتة. يا ربي يا ربي. انا وقفت، اقدر. علاش انا جاي لهنا ما جايبش معايا الكفتة؟ ربي. دابا هو البراج، فين الانجليز، فين هما الاشجار، يا ربي يا ربي ليا. دابا شنو المعمول اخوتي؟ كيبان لي غادي نمشيو نطلعو من ديك الطريق الفوق، هذيك الطريق حيت بان ليا طريق تما. نسولو هذا الراجل هذا، صبر المعلم اللي هنا، شد راسك ياك، صافي خليك هنا. بغيتي نسولك الله يسهل عليك. ماشي مشكل. كاين شي بلاصة مضلله نجلسو فيها؟ نعطيوك parasol. ها لا ما كاينش. كيفاش كيدوز بنادم داك الجالع؟ منين هذيك؟ لا ما كاينش شي ضليله، شي شجيرات الهام تاع الشجرة. واش غنقول لك، بغيتي تمشي كاع الهيل قدام راه غتلقى شي بحال هي تقدر تلقاهم. بغيتي ما تاخذ واحد parasol اللي بغيتي خويا. ولا نريحو شي شوية ونتحركوا، ماشي مشكل. ماشي مشكل، حتى حنا ما نديرو معاك والو. لا ماشي مشكل صاحبي. ساعة كاع وسير. حيت بانوا ليا شي طوموبيلات لهيك كدا، ما عرفتش كيفاش داروا وصلوا لتما. هذوك اللي لا هذوك الطريق دابا بعيد، انا بغيت نمشي. هذوك دابا خصك ترجع، دابا كيبانوا منا قراب. خاصك ترجع حتى لسيدي موسى بن علي. الطريق من سليمان وتلحق للجمعة وعاد تهبط. هذيك دابا شحال من واحد كيسحب غادي يدور ويدوز عندهم، هذيك راه بعاد. دابا خاصك تمشي ترجع مع ديك ال croisement وتمشي حتى لواحد ال retissement وتدور في الطريق من سليمان وعاد يمكن لك تهبط تما. ايوا صافي فيها خير ماشي مشكل. لا هذيك دابا الا بغيتي تمشي كاينه الطريق احسن هنا احسن. علاش هذيك شوية واخا هكاك شوية ما مشمشه، راك شتيها راه ما فيها ما فيها. مازال هنايا كاين قنيتات تقدر تمشي لدوك الشجرات، تقدر تمشي لديك الشجرة. ندوزها من هنا نيت ياك؟ خرج من هنا، عندك موطور راه خرج من هنا، واخا الطريق خايبة شوية غادي عندك هاد شوية هذا. ها انت هذيك هاد الهوده هذه ياك؟ صح. الله يرحم الوالدين. سير ها انت ما غنوريك، باغي ترتاح سير فوت هذاك القياط اللي وسير راه كاين هذاك تماك فين ما عجباتك شي ضليله تريح. الله يرحم الوالدين، الله يحفظك. شحال الكليب فين مريح خوتي. ما صراحة لم يفي تطلعاتي في هاد الحالة. كنظن اننا غادي نديرو ال plan B. اصلا انا جاي لهنا وناسي الكفتة. هذا راه عالم، هادي راه القطار لا يمكن. شنو كنت كنقول؟ كنت كنقول غنشريها في الطريق ونمشي، صافي نسيت وجيت حتى لهنا هادشي ما بانش ليا صراحة. دابا انا بغيت الا نجمع العواد مثلا باش نشعل العافية ندير الشوايه. فين هما العواد؟ هادشي راه مكرفس الدراري. غادي نرجعو للدار دابا ان شاء الله. غادي نشدو الطريق لواحد البلاصة زوينة.